ربي مبارك له في ماله ومش ناسي حق ربي فيه، معروف بالحكمة وفعل الخير وكرام الضيف، ومحبوب من ناسه وجيرانه، وما عنده في الدنيا إلا ولاد واحد. دارت به الأيام وكبر الشيباني ومرض، وفي يوم من الأيام نادى ولده حس بروحه مفارق الدنيا. قال له: يا ولادي، وصيتي ليك تحافظ على رزقك وتحافظ على اللي ربيتك عليه، نبيك تنفذ وصيتي بالحرف. ربي يطول في عمرك يا أبوي، كلامك زي السيف على رقبتي. نبيك تلبس جديد ديمة وتاكل الحلو ديمة. دارت الأيام وتوفى الشيباني، وربي خدي أمانته وقعد الولد بروحه. تاني يوم قال: لازم نبدأ ننفذ في وصية بوي. تعالي يا امرأة، من اليوم وطالع كل يوم نبي نلبس بدلة جديدة، وكل يوم ما ناكل غير الحلو، وما نظني في خير من حمل خروف عاد. لطف، خيرهم بدلاتك كلهم نضاف ومحددات، وش نجاك على الحم؟ مش كنت ما تحباش؟ هيك موصيني بوي. وبدأ كل يوم يلبس بدلة جديدة، كل يوم يذبح شاه ولا اتنين. هذا غير ما رباه عليه ابوه من كرام الضيف والفزعة للجار وحق ربي في ماله. مشت ايام وجت ايام، وصاحبنا على حاله لين ضياق به الحال ونقص الرزق. لازم ما نمشي لصاحب بوي فلان، اكيد بوي ما يقصدش هيك. خطوة الصباح ان شاء الله نمشي له. دار وطلع الصبح بكري، حط مخلت على ظهر الفرس وقال لمرته: أنا اليوم ما تدورينيش، بوي الله يرحمه موصينا لصاحبه، وأنا اليوم قررت أني نمشي له ونواصله. برا مربوحة إن شاء الله وطريقك زينة. استقبل صاحبوه وفرح بيه وقامز هو وياه يهدرسوا. كيف حالك وين غيبت؟ معاش شفناك. والله يا عمي الحال بالهون، وأنا اليوم جايك منها زيارة، ومنها بناخد رأيك ودبارتك. صاحب واجب وفيك الخير يا ولدي زيبو، زيارتك اليوم ردت لي الروح، واللي نقدر عليه ونعرفه ونقوله لك. يا عمي رهبوي قبل ما يموت وصاني، قال يلبس جديد ديما وكل الحلو ديما، وانا درت زي ما قال لي، وشبه الرزق اللي خلاه ولي راه قضت عليه. يا ولدي، بوك لما وصاك وقال لك كل الحلو ديما معناها ما تاكلش على شبع، لانه يطيح الكرشة، والراجل مش باهي يمشي بطنه قدامه. وقال لك البس جديد ديما معناها البس نظيف ديما، الراجل هبت في نظافته، وهذا درس المفروض معاش تنساه. لكن اسمع، راهو بوك مخلي لي فلوس لصايبة الزمان، ومشاركني في البل والغنم، وما نظني فيه صايبة زي هالصايبة، اهو نعطيهم لك، وان شاء الله غير تعلمت من الدرس. روح الولد برزقه فرحان، وعرف ان وصية بوه مش بلاش، وان مال الحلال يرق وما ينقطعش. وجيت منهم وخليتهم بعيني مريتهم، وهابا هابا هابا ان شاء الله زرعنا يطلع صابه.